ها حسين، شلونك؟ اقول لك، اريد اقول لك شيء بس لا تضوج. اخذت السويج مال سيارتك من مو طلعت بيها وما ادري طخيتها بالتيل طخه بسيطة ولا مبينة، هيك اربع اصابع. صفاء، انا كم مرة مانعك من السيارة مالتي؟ يعني ذاك الاسبوع عمرتها، وبعدين شنو طخت ولا طخ؟ اربع اصابع، اربع اصابع شنو؟ مثل السيارة ضاربها راجدي؟ اربع اصابع، السيارة خو ما تاذت، خو ما تاذى الصبغ شي. صفاء، وين انت هسه بالله؟ تعال. لا لا حسين، ما تاذت ابد ابد ابد، طخه بسيطة بالتيل، هسه راح اصورها وادزها لك، ما واصله ضربه للصبغ ابد، نرجعها على البارت، كلش طبيعي. يا علي الهادي، شنو هاي يا محمد العربي؟ تقول لي الضربة ما واصله للصبغ، ولك هاي ضربتها واصله للشركه. ولك وين الاربع اصابع؟ ولك هاي اربع صواريخ مضروبة. صفاء، طاخه بتيل، ولك انت متحالق ويا التيل، شنو السالفة؟ ويا بارد هذا اللي يرجعها؟ بس قل لي يا بارد. لكن النبي يوسف اذا ذب عباته عليها مثل ما سوى على زليخة هم ما ترجع هاي السياره. صديق كذب؟ بس انت هم خلف الله عليك، والله مخلي لي الصفحة مال السايق سالمه، اقدر اسوق، اقدر امشي. ما ادري هسه اقول لك صفاء شنو الفتيله، اقول لي ران على هاي الصناعة شنو الفتيله، اقول الحظي ما ادري، بس يا معودين شنو الفتيله؟